خردة. les gaz واش. فين انت غير طوموبيل طوموبيل. ستة. اللي مانيش مليح خدعوني. شوف شي تريتو من الانترنت، شوف شي طويل ولا صغيور. هذا الناس يشريوه يا ناس، هذا يشريوه من الانترنت. حافية ما لقاش وشو ما لقيتوش. الكودين. هذا تريكو هذا انتوما كي تشرو من الانترنت الخديعة فيها كي تشوف l'image تجيك هذه الله غالب. صافي نلقاه نلقاه. راه استراليا. ما خدعني بلا نخلطها معاه اليوم. هذه هي اللي شري من فيسبوك. كاش نهار تتزوجوا من الانترنت تلقاها مرا شابه تجيكم هكذا صغيرة. مفيد والله نفتح هاي كلفها لي النغاز. تاكل تبدا كامل الحسابه شوف. ماني فاهم فيها والو انايا، مانيش فاهم. حنا راح نبداو تجارة، حنا zéro دينار، من راح نجيب السلعة؟ نروح اسطنبول ما نعرفش، نروح la Chine كيما الناس راهم يديروا ما نعرفش، نروح للهند carte d'identité ما عنديش، ماشي ما passeport، شوف ماني فاهم. ما تروح ما والو، الهند ما يجوا لينا. كيفاه؟ الهند وين يجوا لينا؟ c'est bon انا ديت affaire الهنود جايين عندي للجزائر حلوا لي بزنازي، حل شوف عندي باسيهم كاع، عندي meilleur بزنازي في الجزائر، دابا الحوايج دور شوف ما عليك. هيا نوض هيا، déjà عيط لي السيد راني دبرت حالي، نبداو نخدمو. نوض نوض. لا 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 les gaz يومين ما تلاقيتش بيك راك مفرحني. علاش تعيط بصح علاه؟ كنت بعد الحوانات. يا bien sûr نسمعوا يا يما تشيلسي جيفنتوس مفيد. وين كنت؟ في الهند بنغلاديش. لا كنت في الهند، الهند هم هنايا. تلفت لي كيفاش الهند؟ الهند هم هنا، تحب تشوف الهند؟ تبعني. ما عنديش passeport. شوف الهند. جاني نهي نهي نهي. ايه ده؟ مانيش مامن نغاز. شوف واش رايك؟ يا عمري داك الزيت ما لقيت غير هذا الموديل. هذا معروف. خيار. شنو في تاع الهنود شاروخ هو اللي خيط له، هذوك خيط لهم هو. الله يبارك يا تسمى تصوفينا. وشنو؟ تصوفينا. حنا خوتهم بزاف. صح؟ ياك نهي تاع الغنمي الغنمي يموت على الغنمي. نهي شطحة شعبي دك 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 دك. كوبي كوبي هيا داني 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 هيا. اسمح لي نهي حق الله غير واعر تبعني. شري له غير déodorant. شنو يا ودي اللي صافي عليه تسمع له حمام. او كاين les tailles و les couleurs حبيبي، c'est de la bonne qualité. فيه les tailles هذا كاناتي. هذا les tailles. هذا خشل ولا ري؟ c'est la bonne marque. الله يحفظك خويا، انا نضربوا لك دور ان شاء الله. dixième بنادم اللي خرج وما شرا والو، carnet crédit ما تعمرش وهو مازال ما جا. واش؟ هاك داير لي نواضر وليت فيش، الناس بدلالة يتبيع، انا ما بعتش. تعيط، خدام عندي زيد تعيط. لا لا دروات، تسمع السلعة السلعة على راسها، الناس الصومودي يدير حاله، الناس تعيط لي والصرا. des clients دخلوا ما تقاعد كاع يخرجوا. لا نعيط نعيط زكي، حلو فيسبوك وخلاص هو يعرف. الو زكي يا خويا ديال الحانوت فتحنا page ودينا دو العفايس واش يديروا les lives؟ بدلنا les lives. هيا روح روح صح اخويا. هذوك اللي نكذبوا على الناس زعما عادي. كل واحد يدبر راسو. يا زكي نحب الحوايج باش يتباعوا لي كيفاش ندير يا اخي؟ دبر ماشي عليا. مشكل خويا العزيز، نعرف كاع les réseaux، تحب تحل page حبيت تحطها في فيسبوك عادي page دير les bons prix تاع الويزو. وهو كيفاش ندير؟ ما التصويره originale في la page ومشي فالصو ديالك normal، ماشي التصويره ديرها فالصو. صافي ندير لي تصويره نديرها حره ولا نبيع كلشي يمشي كلشي يمشي صافي وندب عليهم نبدا كلشي يمشي. المهم ال marketing تاعك تحط حاجة خفيفة برك تاع زعما qualité شابه ومشي وندير les lives من داك تطلقهم ال live دير زعما بيهم حوايج live story كدايا تمشي لك تطلع لك. من هذه عجبتني هذه عجبتني هذه. انا خلاص نفريها ولا غادي يجيني livraison livraison gratuite باش تربح ال client. moto طوموبيل اللي جات دير واش حبيت trottinette. مهم شوف زيد لهم شوية في ال produit ونقص لهم في la livraison. ضربها لك عارف كيفاش خليه وقلب exactement. التجارة فيها ربح وخسارة. بارك الله فيك ربي يحفظك. غتسالي تريكو هيا روح من بعد ومن بعد ومن بعد راني لهنا خويا العزيز. السلام عليكم. ومن بعد ومن بعد الو دلوقتي جوز الحانوت جوز. اي l'affaire يا اخي اي l'affaire راح تصوفا راح تصوفا. ايه voilà خوتي السلعة السلعة وسومه خويا، خوكم number 1 لهنا واحد ما عنده. شوف اللي عنده هاد السلعة يجي نعطي له باطل خويا. سومه سومه ليك les couleurs les tailles. روح مرحبا بخوتي مرحبا بخوتي يا ناس. شوف شوف خويا صدقني بالله مانيش زعما ناضي. انت ومبابي تلبسوها PSG انت ومبابي خويا. هاك اسطر ها هذا ما نهرموش هذا شوف شوف هذا يبكوا عليه، هذا نخليوه souvenir خويا نعلقوه هذايا. هذا ما كاش اللي عنده زليج بهيج يا خوتي يا ناس. اضرب خويا هذا. واش ندير؟ توبي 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 بكتني شطرني في اللول اش طربي هادو حوس بهم ماهمش الناس هادو يلبسوهم هادو راهم مساطرينك. اصبر كليتني بالهضره. شوف انا شفت الحوات الاخرين يديروا live يرموا زعما شغل يزوخوا. ما تباش الحوايج او ادخل معليش ادخل اكذب عليهم. مش حوايج في اللول لا لا ابدا الهندي اللي ما في يعني دراهم شباب. يا يما تفكرنيش هذاك الهندي ياكل بزاف يا ودي كمل الغنمي الغنمي ويفيدي بزاف. خليه خليه ياكل ويخدم. تسمى نرميهم حنا دغايليه برك، حنا كذابين برك. اكذبوا هاي الطرميه دروات. واش خوتي انا الله ما طفيت. سمحوا لنا ارمي كما يقول لك هذه ما كانش اللي عنده، هذه ما كانش اللي عنده طنبوله، دير لكم طنبوله بالعاني تربحوا deux tricots و short. السلام عليكم. اغسل وعاود خويا تلقاه في الدور ارواح خويا. مرحبا بك حبيبي. السلام عليكم. لقيتو بالخف الحانوت. تمتم البارح كنت داير تريكو تاع كيليان مبابي في ال live ما كاش منه. الناس تعرف تلبس، عباك فاش تعجبوني les Algériens تعرفوا تلبسوا. bien sûr خويا. صح حبيبي وعطاي لي شوية. ان شاء الله تصيب لي برك يا العزيز، parce que ما تنساش قيت على جالهم البعيد. ايه راح نلفلي واحد والله ما يدي. شوف كي شبابه وعجبتني، عندك la taille تاع راك تعرف بيلدوزر، دوك نجيبوه la taille 9 XL على حساب. الله يسترك تاع كيليان مبابي. كيليان مبابي غير انت. الله يحفظك بارك الله فيك. اختو تاني لابسه واحد كيليان كيف كيف c'est la même chose. صحيح خويا. كاسني غاز. خويا السلام عليكم. سلام. انا دوك شفتكم في ال live الله يبارك، كان عشابه ما شاء الله. الله يسلمك. واش عجبك خويا؟ يا خويا تاع البرصه عجبتني هذه. هذه برصه ما كانش اللي عنده، هذه حتى تلبسها انت قبل بيكي حاوزوها باش بلي حاوز. كاين انت بيكي ما لبسهاش شابه. شنو هذا؟ يا وليدي باش بيعرف تسرقوا impossible يشبه لك. ما لا يشبه جدو هذا خويا. جدو قيس ولا تديها ديرها؟ نديها ديرها. يا اخي مش انا تقيس ما شاء الله. ونساعدوك. هذه دي مليون و200 ديك مليون ديك سوا صاب la taille تاعك شوية معوجة بصح معليش. تسقيطات ما عندنا اسمح لنا، خاص راسك كيما هذا impossible تسقيطات. واش مرات اللي يحكمنا هذا؟ هيا هاك شريكي راهي مشارطي طونيا اكثر من الكادنه، اعطيها له يا يما بالك يفتحها في وجهك. روح خويا ربي يستر، ربي يغفر لنا. واش دير هذه هي؟ روح طريق السلامة. خلاص خونا سمح لنا يا واش حبيبي. على بالك غير ضربوني على جالك يا خو. علاه يا خو؟ علاش؟ قال لي السلعة مدغوله خو ماشي original، لازم نشوفها باش نشريها. يا اخي قلت لك روح اعطي له شد دراهم قلة حتى يفيق لك. لا يا خو ماشي هكذا يا خو، السلعة مدغوله يا خو، انا ما ندخلش في الحرام خويا العزيز. انت كاعني يا غازي يا خو. خلصني الكورسه ديالي خليني نروح. لا دوك يجيني غازي خلص. لا خو لا خلص، عييت من الخدمة هذه يا خو بزاف، ولينا ندخلوا في الحرام يا خو. لا لازم نخدم معاكم c'est bon. واش قهوة تغني لي هنايا؟ قهوة نغني لك وين كنت؟ ما على بالكش كاع واش صاري، ضل تكذب في les Instagram، ضل تكذب في الفيسبوك، تتغل في الناس، وليد الناس ال moto قريب قتلوه خويا، حل sachet لقى survêtement مدلحه خدمة الهندي، قاعد بيه. انا ما نخدمش هذه الخدمة خويا، انا غروني الدراهم، صح كي ولات نوفيق والكذب والحوايج تاع الهندي ونقولوا حرين، خويا رواح انت هنايا. من الاخر خو. هذه حره هذه. حره انا هذه شي كيف normal كل شيء يجوز. بصح ما تكذبش على الغاشي، ما نكذبوش نيغاز. نيغاز اسكت عليه، تخلص علينا مال، يجي نهار تخلص علينا مال خويا، حوايج تاع la Chine قول تاع la Chine، deuxième choix قول انا ما نزيدش نهضر في الفيسبوك حرين ولا normal. لا جيت بالي لا جيت تدخل normal. انا ندخل. السلام عليكم. روح بيت روح. انا ندورها حلفه واحدة اخرى خو، تسمى يا نكذبوا على الناس يا نولي انا ماشي مليح خويا ما نخدم. تاع الدراهم ديرتهم دير كاع ال compte normal. نجيبها تخدم هنا في بلاصتك normal، كاين سي يخدموا ونساو يجيبوا لي client. نيغاز اصبر. وشنو؟ moto ولا retour. قول له ما كاشني، قول له ما كاشني، قول له ما كاشني. الدواخيه تاعهم غير جيبهم في راسك دقيقة نجيب لكم الاخر ورجعنا درهمنا حوايج تخصوا. طالع العشاب. السلام عليكم حبيبي. لاباس خويا؟ الحنتيت عندك؟ كاين حنتيت والمر والصبر كاين. جاني ويلي هيا شوف وين جاني؟ تيني هيك تيني هيك نيغاز. ماشي نيغاز انا اصبر، انا نحوس عليك صافي 4 jours. non جاني، انا جاني ماهي تشيني ماهي تشيني اباك تلفتوها لي نيغاز صاحبي. ياه الهندي. انا تزيري خويا اللي جبناك تتغلى حوايج، اللي جبناك تكذب. جاني حنتيت جاني علمناه يكذب ولا يتغل ثانيت. نوض نيغازي روح معايا روح معايا نيغازي. non انا جاني، انا جاني ميني هينو هيني ميني مينو ولا لا ولا لا.